عمرك دخلت على عميل وانت فاهم الصفقة كويس بس اتفاجئت ان التعامل مش ماشي؟ غالبا المشكلة مش في الصفقة، المشكلة انك ما فهمتش الانسان اللي ماسك الصفقة. في الدرس اللي فات اتعلمنا ازاي نعمل هاندوفر من المبيعات لمدير الحساب لما يجي عميل جديد. النهارده هنكمل خطوة لقدام، مش بس تفهم الصفقة لكن تفهم الشخص اللي قدامك. وافتكر الجملة دي: العميل مش بريف على الايميل، العميل بني ادم، ورا كل بني ادم حكاية، خوف وضغط وحدود. طيب ليه البريف مش كفايه؟ في شركات كتير اول ما تقول لهم عايز افهم العميل يبعتوا لك PDF اسمه البريف، تلاقي فيه مين الشركه، شغاله في ايه، عايزه ايه، وشويه اهداف. وده كويس بس مش كفايه، لان البريف بيقول لك مثلا الشركه عايزه تعمل حمله عشان تزود المبيعات، بس ما بيقولكش هل الشخص اللي قدامك خايف على شغله، تحت ضغط من مديره، متخانق مع ايجنسي تانية قبل كده، بيتكسف يقول مش فاهم، ولا من النوع اللي لازم يحس ان هو المسيطر. قرار العميل مش منطق وبس، قرار العميل مزيج ما بين شغل وضغط وايجو وخوف. انت كاكاونت مانجر لو فهمت الورق بس هتشتغل صح نظريا، بس هتتخبط وهيحصل مشاكل كتير على ارض الواقع. لكن لو فهمت الورق والانسان ساعتها هتبقى تراستد وموثوق فيك من العميل. تعال نتكلم عن انواع عملاء بنشوفهم كتير في الشغل، مش عشان نحط الناس في قوالب جامده، لكن التصنيف ده هيساعدك تقرا وتتعامل. اول نوع عميل سايبها على الله، ده بيقول لك انا واثق فيك، انت عارفين شغلكم وبعتولي لما تخلصوا. ما بيحبش التفاصيل وما عندوش وقت يلف ورا كل حاجه. التحدي معاه انه ممكن فجاه بعد شهرين يقول لك انا مش فاهم انتوا عملتوا ايه، وهو كان سايبك بس متابع شغله جوه شركته. انت محتاج معاه ابديتس بسيطه ومنتظمه، ريبورتات مختصره تفكروا باللي اتعمل، واهم حاجه ما تفتكرش ان سايبك معناها مش مهتم. تاني نوع من انواع العملاء عميل بتاع كل تفصيله، عايز يشوف كل حاجه، يسال في كل حاجه. ليه الخط ده كده؟ نغير اللون، نبدل ترتيب السلايدز. هو بيحب يحس ان هو مسيطر. التحدي معاه ان ممكن يستهلك وقتك وطاقتك. انت محتاج معاه ستراكشر واضح، مراحل موافقه واضحه، وتايم لاين واضح، واهم حاجه توثيق كل تغيير ليه سبب وليه تاثير على الوقت والفلوس، وطبعا صبر مع الحفاظ على حدودك معاه. تالت نوع عميل ما عندوش وقت، دايما مستعجل، مكالماته 3 دقايق، بيرد على الواتساب بنقطه او اوك. التحدي انك تاخد منه موافقه او معلومات كفايه او وقت تقنعه بحاجه. انت محتاج معاه رسائل قصيره وواضحه، اوبشنز جاهزه، اختيار ما بين الف او ب، تلخيص بعد كل ميتنج، وما تضيعش وقته. رابع نوع الكلاينت بتاع كله او عايز كل حاجه، عايز اعلى جوده، اسرع وقت، اقل ميزانيه. التحدي انه طول الوقت هيزقك توعد باكتر من طاقه الفريق. انت محتاج معاه وضوح من اول يوم في السكوب، وتحط سقف التوقعات، وكلمه ده هيحتاج كوست اعلى تبقى جزء من طبيعه كلامك معاه. خامس نوع عميل بيختفي فجاه، بيقول لك تكلمه في التليفون يوافق شفهيا وبعدين يختفي، ما يبعتش ابروفل، ما يردش على المكالمات، وفجاه يرجع يقول لك احنا متاخرين ليه. انت محتاج معاه توثيق قوي في الايميل، توضيح اثر اي تاخير او تاخير الموافقات على الجدول، فولو ابس منتظمه ومهذبه، ومرونه انك تعدل الخطه حسب الواقع. طيب لو عايز تفهم العميل في 3 حاجات اساسيه لازم تستوعبها. اول حاجه الثقه. اولا العميل المصري والعربي غالبا مش هيمشي على كلامك 100% من اول يوم، مش هيديك ديتا بسهوله ومش هيلتزم بالخطه بالحرف غير لما يحس انك فاهمه، مش بتستظرف عليه، ومش هتبيع وتختفي. الثقه بتتبني من صراحه، التزام بالمواعيد، وحاجات بسيطه لكن ثابته. تاني حاجه حفظ ماء الوجه، مهم جدا ما تفضحوش قدام فريقه، ما تقولش انت غلطان بشكل مباشر. لو حس انك بتكسفه هيدافع عن نفسه وممكن يقلب عليك حتى لو انت صح. بدل ما تقول انتوا اللي اخرتوا الموافقه، قول التاخير اللي حصل في الموافقه اثر على الجدول، فخلينا نظبطه سوا قدام. نفس الرساله بس احترام للايجو بتاعه. تالت حاجه العلاقه قبل الشغل. في مصر والعالم العربي العلاقات الشخصيه مهمه جدا، ممكن بس يديك فرصه تانية رغم ان المشكله كارثه وكبيره عشان في علاقه كويسه ما بينكم، وممكن يسيب الشغل رغم ان مش حاجه كبيره عشان الطريقه مش مريحاه. حاجات بسيطه بس بتفرق. تفتكر اسمه الاول، تعرف هو منين،
تسأله مرة عن ضغط الشغل عنده، يبان إنك مهتم بيه كبني آدم مش بس كفاتورة. خلينا كمان نفهم إن مش كل عميل بياخد القرار بنفس الطريقة. عندك نوعين كبار من ناحية أسلوب اتخاذ القرار. أولاً الكوربريتس أو الشركات الكبيرة يكون فيها تسلسل واضح في المهام، ممكن تكون بتتعامل مع الماركتنج مانجر بس فوقيه في مدير وفوقيه في سي او، والقرار هنا إما جماعي أو محتاج موافقات من كذا مستوى. أنت هنا محتاج تعرف شكل المنظومة مين فوق مين، وتعرف مين المستخدم النهائي ومين اللي بيوافق على الميزانية، وتبقى صبور مع الإجراءات زي المشتريات والموافقات والقسم القانوني. تاني نوع وهو الشركات الصغيرة أو السمول والميديم بيزنس. هنا غالبا الرئيس هو كل حاجة، صاحب البيزنس ممكن يغير كل حاجة في ثانية، القرارات أسرع وغالبا مبنية على إحساس مع أرقام بسيطة، هو في مساحة ذوق شخصي. أنت محتاج هنا تكسب ثقة صاحب القرار وتترجم له الشغل بلغة بسيطة، فلوس نتائج وراحة، وتبقى مرن لأنه ممكن يغير اتجاهه بسرعة. لو ما فهمتش ستايل اتخاذ القرار عند العميل هتستغرب ليه الدنيا بطيئة هنا وليه الدنيا متقلبة هناك. وكمان غير نوع الشركة في شخصية الشخص نفسه، مش لازم تبقى عالم نفس بس محتاج تلاحظ شوية باترنز أو أنماط. أول شخصية المسيطر، صوته عالي، قراراته سريعة، بيحب الكلمة الأخيرة تكون له. أتعامل معاه إزاي؟ ما تدخلش معاه في جدال طويل قدام الناس، قدم له اختيارات مش أوامر، واستخدم جمل زي اللي يناسبك في الآخر بس من خبرتنا شايفين إن الأفضل كذا. تاني شخصية هي التحليلي أو المحللاتي، يحب تفاصيل وأرقام وتقارير، ما يحبش ثق فيا وخلاص. اتعامل معاه بالمنطق، بتقارير بسيطة، بالديتا والأرقام، وما توعدش من غير ما تقول الوعد ده على أي أساس. تالت شخصية الاجتماعي أو الفريندلي، بيحب يهزر، يحب يعمل جو لطيف، وممكن ياخدك في السايد توكس. انت دورك تخليه ياخد. تالت شخصية الاجتماعي او الفريندلي، بيحب يهزر ويعمل جو لطيف ودايما بياخدك في سايد توكس. انت خليه ياخد دقايق انسانية في الاول ويعمل اللي هو عايزه، بس خليك انت اللي بترجع الكلام تاني للاجندة عشان وقتك ووقته ما يضيعوش. رابع شخصية هو القلقان، خايف يغلط، خايف يقول رقم، خوفه بيخليه متردد او متشائم. تتعامل معاه عن طريق انك تطمنه بخطوات واضحة، أول شهر هنعمل كذا، هنقيس كذا، لو النتيجة كانت الحاجة الفلانية هنزود أو نقلل كذا. ما تحسسوش إن أسئلته غبية ولا إنه مش فاهم. طيب خلينا نطلع بأداة عملية بسيطة. اعمل لنفسك كلاينت ماب قبل أو بعد أول كيك أوف ميتنج. اعمل فايل صغير فيه اسم الشخص ودوره، نوع شخصيته، مسيطر ولا تحليلي ولا لطيف ولا قلقان، اللي بيهمه أكتر السعر، الوقت، الجودة، التقارير، وايه الحاجات اللي حاسس منها انها تفرق معاه، شكله، ضغط من مديره، تجربة سيئة قبل كده. في النهاية افتكر العميل مش كونتراكت ولا بريف، العميل انسان تحت ضغط وفي دماغه عوامل كتير، ولازم تفهمه كويس عشان تقدر تتعامل معاه كويس في اللي جاي. والدرس الجاي هو التطبيق الطبيعي لكل اللي قلناه، ازاي تدير اول ميتنج رسمي مع العميل، تطلع منه بمعلومات وتحط توقعات وتسيب انطباع انك فاهمه هو شخصيا مش بس حافظ الباقة اللي اشتراها. اشوفك في الدرس الجاي.